الله اكبر. صور مقطع فيديو، مقطع فيديو. الله اكبر. صورة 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 صورة. الله اكبر. طيران روسي، طيران روسي يستهدف معسكر معسكر لجبهة النصرة في قرية كفر حلب. الله اكبر، الله اكبر. مقصوصة من شارع الذخيرة. الله اكبر، الله اكبر. طيران روسي يستهدف معسكر لجبهة النصرة في قرية كفر حلب. ما بصور، انا صورك، صور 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 عشان تنبعد معك على الفيس.